رسالة الى الشعب الجزائري، ضياف ربي، جيتك في جاه رسول الله خويا، partagez هذا الفيديو. رسالة الى الدولة الجزائريه، رسالة الى والي ولاية تيارت، هاوين رئيس بلديه فرندا وزيد واش يحوس يقتلني، يحوس يقتلني. لماذا؟ لانني عندي فيديو صورته، درت له فيديو يتحدث في الدولة الجزائريه. قال لي روح للشعب الجزائري وروح الفوق، يقصد تبون. قال لي قول لهم باللي انا راني حاقرك. واه واه. قول لهم حقرني رئيس البلدية، قول لهم حقرني رئيس البلدية. مواطن جزائري يوثق فيديو يوجه فيه رسالة لرئيس الجمهورية عبد المجيد تبون ووالي ولاية تيارت بعد الظلم والتهديد بالقتل من قبل رئيس بلدية فرندا الذي تحدى رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون. فهذا المواطن ما زال مهدد من قبل العصابة. واحد من العصابه، هذه هي العصابه، هذه هي العصابه، واحد من العصابه. هذا العصابه، هذا الانسان علاش تحقر؟ علاش تحقر؟ قال لي روح للشعب الجزائري وروح الفوق، يقصد تبون. قال لي قول لهم باللي انا راني حاقرك. واه واه. قول لهم حقرني رئيس البلدية، قول لهم حقرني رئيس البلدية، قول لهم حقرني رئيس البلدية، قول لهم حقرني رئيس البلدية. ناس توغلين داخل الجهاز الاداري اللي اصبحوا يعني تقريبا هما السلطة، يعني يتزايدوا في الكلام، بعد يقولوا راح شكيت تبون. واه واه. قول لهم حقرني رئيس البلدية، قول لهم حقرني رئيس البلدية. هاد التصرفات هذه اللي تعمر الحباس. والرئيس تبون شا قالنا؟ قال لك يا ودي اللي يقول لك روح شكي لتبون هذه هي اللي تعمر الحباس. سيد الرئيس، ها وين يتحدى فيك. قال لي روح الفوق، الفوق يقصد فيك انت. قال لي روح الفوق قول لهم راه حاقرني. Alors غير باش نفهمكم ضياف ربي يا جماعه، رسالتي الى كل الشعب الجزائري، partagez هذا الفيديو. ها شوف راني نجري في الغابه. المهم انا بومدين العربي من فرندا ولاية تيارت، كامل تعرفوني، انا مخرج وممثل. Bon، انا عندي ظروف عائلية اللي ما يعرفهاش الشعب الجزائري، اللي اول مرة غادي نصارح بها. انا عندي والديه متسيبارين ملي كنت صغير، الام تاعي متزوجة والاب تاعي متزوج. كانت مربيه جداتي، جداتي توفات في 2018. Alors كي توفات جداتي كنت غير كاري انا وجداتي. Alors لقيت روحي نبات برا. رئيس البلدية الاسبق اعطاني واحد les vestiaires في الستاد. الستاد هذا استاد مهجور. هادو les vestiaires ها وين راكم تشوفوا فيهم، حاشاكم وحاشا قدركم، كان كلب ما يقدرش يسكن في الماء. Alors انا سكنت، الله غالب لانني ما عنديش وين نروح. سكنت، والله يكثر خير الجمعيات والناس عاونتني وخدمت هذا المسكن وبنترته وريقلته. والله يكثر خير رئيس دائرة ايضا تاع فرندا اللي عاوني، بارك الله فيك. Alors هذا فوزي دواش اللي راه يحاوس فيا دروك، هذا فوزي دواش كيفاش قصته؟ هذا ما يبغينيش، ما يبغينيش وما يبغينيش، من عند ربي ما يبغينيش. Alors كي ولا رئيس بلديه ولا جايبها من مورايا على هذا المسكن، جايبها من مورايا، جايبها من مورايا، وكل يوم يهددني، كل يوم يسبني. شحال من مرة يطيح لي بالوالده تاعي وانا ما عندي حتى preuve. وعنده هو داير عصابة هنا في مدينة فرندا اللي ما تقدر دير له والو، ما تقدر دير له والو. راه عندي ال preuve باش نبين لكم باللي هذا عصابه. انا درت له فيديو، راه عندي واحد 2 ايام اللي درت له فيديو وانطلقت الهضرة، وراه يحوس عليا باش يدوا لي تليفون ولا يختالوني. المهم راه يحوس باي طريقه يتخلص مني. Bon، انا كي سكنت في هذا les vestiaires وزدت تزوجت، عندي 4 شهور ملي تزوجت، جا الوالي ولاية تيارت. Alors والي ولاية تيارت على الرغم انه ما يعرفنيش، ما يعرفنيش، جا للستاد وشوفوا واش قال. وما نظلموش، طبعا عنده حق، اعطيو له. احنا دوك نروح نشوفوا السكنات تاعنا الاجتماعية. قال نعطيو له ضمان اداري وما نظلموش، ولا عنده حق اعطيو له. احنا دوك نروح نشوفوا السكنات تاعنا الاجتماعية. قال نعطيو له ضمان اداري. قال له اعطوا له ضمان اداري، قال له ما تظلموش، اذا عنده حق اعطوه. بارك الله فيك سيد الوالي، على الرغم انك ما تعرفنيش وحن قلبك عليا. Alors هادو في فرندا راه حقرني، قال لي ما كاش ضمان اداري، قال لي انا هو السلطة في الجزائر، قال لي لا عندك اي واحد ينجم يجيب لك حقك، قال لي نتحداك. تهضرك المريض، انت تقول لي الوالي وتقول لي انت علاش قاعد تهضر الهضرة تاع الوالي؟ علاه الوالي ما يحكمش؟ الهضرة تاع الوالي انا نحكم انا. صافي الوالي ما ياكلش. لا ما ياكلش معايا مهبول. صافي الوالي ما ياكلش، صافي الوالي ما ياكلش، صافي الوالي ما ياكلش. ما ياكلش معايا. راه يتحدى في الوالي، قال لك ماشي اللي يحكم، الوالي اللي يحكم، قال لك انا اللي نحكم، قال لك كيما نبغي انا، كيما نبغي، قال لك نعطي بن عمي ولا نعرفهم ما كاش انت والله ما تديها. قال لي والله والله نمشي عليك، وطيح لي بالوالده تاعي. هضرة الوالي دي مش هضرة الجمعيه. روح عند الولي، روح. هنا قال لي روح، روح للوالي يعطيك. قال لي روح للوالي يعطيك. سيد الوالي ليا في ربي، سيد الوالي ولاية تيارت، حنا عندنا ظن فيك، عندنا ظن فيك، والجزائر كامل تبغيك، وحنا رانا نفتخروا بانك الوالي ولاية تيارت. لماذا انني نروح للولايات الاولى اللي يقولوها لي؟ يقولوا لي عندكم والي ما شاء الله، عندكم والي ما شاء الله. ضياف ربي السيد علي بوقرة، ضياف ربي. هذا واحد من العصابه، هذه هي العصابه، هذه هي العصابه. قال لي انني حاقرك، روح دير لي باديره. المهم ضياف ربي جماعه، اي حاجة تصرالي، يقتلوني، يدخلوني للسجن، خاطر راه يحوس كيفاش يتخلص مني هذا رئيس بلديه. ضياف ربي جيتكم في جاه رسول الله يا جماعه، بارطاجونا الفيديو الله يحفظكم. سمعتني، هذا الانسان راه يتحدى، تحدى ايضا رئيس دائره. روح عند الشيف دايره، شكل الشيف. انا قال لي شيف دائره، قلت له ودي راه قال لي فوزي 10 ايام وخرج، ما عنديش وين نروح. شوف سكت، قال لي يا خويا شابين، قال لي راك نهضر معاه، ما قال لي ما صاير. روح كيف ما يدير لك والو نخبر. تحدى كل الدولة الجزائرية. قال لي روح لفوق، يقصد القيادة ويقصد حكام الدولة. قال لي روح راني هنا. هذا راه داير عصابة، ما فهمتش. انا زدت في واحد اللقطة قلت له هودي علاش احنا الشعب انتخبك راك دير كيما؟ قال لي يا خويا انا ما كاش اللي انتخبني، قال لي انا درت روحي بروحي، قال لي اقسم بالله العلي العظيم نكمل معاك. Alors قالها لي شحال من خطره وحقرني شحال من خطره. طرق الامر باش ندير فيديو، على بالي باللي على جال هذا الفيديو غادي نباصي وغادي يدخلوني للسجن. انني عارف باللي غادي يدخلوني للسجن، ولكن الله غالب، ما عنديش طريقه واحدة اخرى. انا كون نروح للمحكمة ولا juge ولا نقول له ودي الوالي رئيس البلدية هاش راه يدير وراه يهدد فيا، ما كاش اللي يامنك. الاولى يقول لك جيب preuve. يا جماعة انا جبت لكم preuve باللي رئيس البلدية هاش دار، هاش دار. ضياف ربي، ضياف ربي يعاونوني يا جماعه، ضياف ربي. وراه بيخرجني ساي، راه بيخرج لي باشي. قال لي سموك تخرج، قال لي والله ما نسمع بك. عندي مكالمات ايضا، شو سمعوا هنا اش قال لي. سلام. لاباس خويا، كي راك داير؟ الحمد لله. عربي بومدينه معاه. واه العربي. راك في البلديه؟ واه، علاه؟ غير باين نجي عندك، هاني باين نخرج. هاي ما تجيش عندي دروك، غدوه روح عندي، غدوه نستقبل الغاشي روح عندي. هيا ساعة فوزي تخيي هذا ذاك الرايس قلت لي. انا ما عندي تا راي، انا تخرج لي من الصاد العربي بومدينه. بصح ما تعطينيش ضمان اداري. فين الضمان الاداري اللي مقريك هذه القراية؟ جيبها لي معاك وتاع تليفون، ما تاع تليفون. غدوه روح عندي، غدوه روح. صح، الفيديو راك شايفه ولا مش تفوز؟ غادي اختنا من الهضرة تاع الفيديو الاخرى، غدوه روح عندي وراه. معليش. وما نظلموش، ولا عنده حق اعطيو له. انا دوك نروح نشوفوا السكنات اللي الاجتماعيه، قال نعطيو له ضمان اداري. هنا اتصلت به، قلت له ضياف ربي يعطيني غير ضمان اداري كما قال لك الوالي. قال لي ما كاش، قال لي اللي راهم غلطك جيبه لي. شكون اللي غلطني؟ انا الوالي هو اللي قال لي، الوالي هو اللي قال لك. علاه تحقر؟ علاش تحقر؟ علاش تحقر؟ ما لا نبين لك باللي نتايا قلت لي انا هو ربها في الجزائر، راكم نبين لك باللي الشعب الجزائري والحكام هما السلطه. انايا من هذا المنبر، اذا كان رئيس بلديه يحكم في دولة كما راه يقول هو، انني متبري من الجنسية الجزائرية يا خويا، قلعوني، انا مانيش جزائري. الا كاين واحد رئيس بلديه يحكم في دولة، يحكم في دولة complète. قال لي روح وين تبغي، قال لي انا هو، على الرغم انني حفيد شهيد، انا ابن عائلة ثورية خويا. هذه المدرسة بومدين عبد القادر اللي جاية في عين الحديد، هذا جدي. Alors انا جدي مات على هذا البلاد، ماشي باش يجي واحد كيما هذا يا خويا يحقرني. انا بلاد ما يحقرنيش واحد كيما هذا. معليش كون شوف كون الوالي قال لهم خرجوه، والله معليش. كيفاش الوالي قال لك ما تحقرش تجي انت تحقرني؟ اسمعني، ضياف ربي يا جماعه، هذا الانسان راه حاقرني. ضياف ربي، ضياف ربي، ضياف ربي، جيتكم في جاه رسول الله يا جماعه. لا بغيتوا ربي بارطاجونا الفيديو باش يوصل للسلطات العليا، لانه الفيديو على بالي بلي غادي كي ننشره نموت direct ولا ندخل للسجن، يديروا لي قالب، يقبضوني، يحرش جماعه، يقبضوني بالمخدرات ويديروا لي قارب. علاه؟ باش ندخل للحبس والقضية تدرك. ضياف ربي يا جماعه، بارطاجونا الفيديو. ال groupe يعطينا استفسار رسمي، نكتب لهم بلي هذا انسان فقير الحال وما عندناش سكنه. نقول لهم باللي ذا انسان قليل وانني حاقره. علاش الحقره كيما هذه؟ هي الجزائر الجديده، هذه هي الجزائر الجديدة ديالنا. هذا واحد من العصابه، هذا هو واحد من العصابه، هذه هي العصابه. هادو الصغار هما اللي محاقرين الشعب والشعب راه ساكت. Alors انا كي درت فيديو راه مهددني بالسجن، راه مهددني وجاوني بزاف ورسل لي بزاف ناس. يا خويا انت حقرتني، انت حقرتني، انت قلت لي انا الراجل في الجزائر، راك نوري لك الرجال في الجزائر شي يديروا، راك نوري لك الحكام تاع بصح شي. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا. لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.